Salut. Je sais qu'il y a beaucoup de monde اللي يحبوني، سقساو عليا ومقلقين عليا وعيطوا la clinique و merci beaucoup beaucoup beaucoup، je vais super bien، الحمد لله يا ربي، فاتت l'opération سلامات، كثر خيرك يا ربي. Je vous aime. Merci pour votre attention. L'hôpital قلبتوه ب les appels. استعرف بكم. Voilà. شكرا. شكرا بزاف. الناس اللي وقفت معايا شكرا. Merci beaucoup. Merci. نحبكم. البنات، مانيش في la clinique تاع الدكتور مزهود، راني في المنزه neuf، المنزه neuf، clinique de l'espoir. Voilà، هم بزاف هم يروحوا لتما، حتى l'hôpital هذاك عيط l'hôpital هذا، قالوا لهم est-ce que vous avez une patiente au nom de ريبيكا؟ إيه، مانيش في la clinique تاع دكتور مزهود، بلاصة خلاف، راني في المنزه 9. وسمحوا لي لا ما نقدرش نرد على ميساجاتكم ولا je peux pas، je fatiguée. Voilà، راني بديت نمشي. Vous avez vu le premier jour، c'est vrai que je suis très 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 gonflée. نشوف شويه راني منفخه، شوف رجلي، mais j'essaie de marcher بشويه باش ما يتغلبش عليا المرض. تعرفوني انا مرا قويه من في اصعب الحالات. راني في ال couloir. Franchement ils sont trop gentils، وحق الله. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise؟ راني نمشي ددش اخر ما درتش une liposuccion، درت liposuccion ودرت الشق، حليت كاع كرش، نحولي كاع la peau هذيك وعاودو خيطو شغل. نوريكم، استنى. Voilà، ينحيولك، يقطعوك هنا ويقطعوك هنا ويلصقوا هذو في زوج. انا درتها كاع هنا، voilà، ضربه واحده باش ما تزيد تكون عندي كرش ونزيد نكسر راسي ونزيد نوجع قلبي. راني خرجت ال couloir، راني نمشي، راني قلت شو راني منفخه. انا قلت لكم انايا l'anesthésie دير لي كيما هكا يروح لك. Faut pas rester dans un coin. Aïe, aïe, non, non, non. Faut bouger. نوريكم ma chambre. هذه la chambre تاعي. Regardez. Voilà. عندي mon petit fauteuil. عندي des fleurs. البارح باب الخير جاو بزاف ناس طلعوا لي وجع، ما نكذبش على ربي راني نتوجع، c'est normal، راني دايره opération، مانيش دايره، فهمتوا؟ ولكن الحمد لله يا ربي، كثر خيرك يا الله. وهذه هي، هاي خليكم، bisous. والطبيب هذاك هو، ما رانيش في Med Espoir، ما رانيش تم، راني في clinique de l'espoir في المنزه 9. Voilà، ça rien à voir avec Med Espoir ولا، c'est deux mondes différents، فهمتوا؟ هيا bisous.